بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله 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 بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليضلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليضلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليضلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون